معايا معتصم ومعايا كريم، هكا ولا؟ طارق. طارق، طارق مش كريم. كنا تو في الهبة وكنا عندنا حلينا الكراسة العجيبة بتاع معتصم. وشو طارق، شوف البرامج الجاي. البرامج الجايين عندنا ان شاء الله l'anniversaire بتاع بير، وعندنا PodCamp هذا مازوز شهر في سبتمبر، وعندنا événement ات في نوفمبر. شنو هي؟ Ignite. Ignite في نوفمبر، وعندنا des événements في ديسمبر. باهي، ال Ignite شنو الحاجة spéciale؟ الحاجة spéciale انه باش يكون على ال geek والناس الكل invités باش يجيو وبلاش. بلاش. بلاش، surtout free. بلاش. واللي ما نجمش البيلانيم ينجم يحضر في l'édition الجاية، قداش l'édition الجاية نتاع بيلانيم؟ ان شاء الله. Second edition it's gonna be in December. أي. So مش تكون شهر édition مزيانة، مش نصلحوا غلطنا الكل، مش تكون فيها برشا nouveautés. And you are all welcome to join us. باهي، باش تحضروا في البونزاي ولا؟ باش نحضروا ان شاء الله. قدام محضرين في البونزاي، اللي يحب يجينا يحكي معنا مرحبا، يحكي مع طارق، يحكي مع معتصم. معتصم. يحكي مع طارق ومعتصم، ومرحبا بكم الناس الكل. Let's enjoy it.